هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا شكرا على الدعم اللي قدمتوه لي، ورب ما قصرتوا، يا رفع بيكم الراس. ما بقى شي على 40,000. طبعا حبيت اخذ رايكم بموضوع، صديقي عرض علي حساب وحبيت اخذ رايكم، اكتبوا لي بالتعليقات يسوى الحساب اراوسه بحسابي لو لا. طبعا الحساب ما باقي له شي على الاسلوب الخرافي غير لبستين mythic وياخذ اسلوب خرافي. انطونا رايكم بالتعليقات، يسوى اراوس بالحساب مالتي لو ما يسوى؟ خليكم معي الحساب مشاهدة. Me from the top, let's go now.